سلام فتيات، فيديو جديد. مرحبا بكم. اليوم ان شاء الله غادي نديروا واحد الكاطو كلاصي ولكن رخيص. حنا كنمشيو على متناول الجميع. وباش غادي نبداو ان شاء الله نقول لكم مقادير. عندي هنا واحد لاجينواز، انا درت فيها 3 البيضات و7 المعالق ديال الزيت، 7 المعالق ديال السنيده ما عامرينش، ودرت فيها 2 فاني، ودرت فيها 4 ديال المعالق ديال الدقيق. طربتهم مزيان تطلعوا، زدت دوك المعالق صافي درتها في الفران، ودرت فيها لي فخوي سك، الكركاع، اللوز، درت فيها شويه ديال الزبيب. هنا عندي هذه بالنسبه لاجينواز. القاعده عندي الكريمه شنو غادي ندير؟ غندير كاس ديال الحليب، وغادي كاس الحليب غادي ندير فيه، غادي نديرو يسخن، غادي نزيد عليه دانيت. غادي نشوفوا المقادير، طريقه التحضير. عندي كاس ديال الحليب، عندي 3 دانيت، كاس الحليب اخر، عندي 3 ديال دانيت ديال الكراميل، عندي 3 ديال الشكلاطات، هنايا 6 ديال الوراق جيلاتين، 2 في العماره ديال دانيت، 2 في العماره ديال دانيت ديال الكراميل، و2 في الكاناج الشكلاطو لا كريم فريش. هادو هما العناصر. عندي التزيين كيبقى اختياري. دابا نمروا لطريقه التحضير ان شاء الله. سلام. احنا من بعد ما صايبتها، انا صايبتها في المول مربع، قطعت لاجينواز ديالي ودرتها على حسب المول مربع. دابا غادي نمروا للكريمه الاولى. عندي كاس ديال الحليب، غادي نديرو فوق البوطه يسخن واحد شويه. هنا كاس الحليب غادي نزيدوه، جوج معالق ديال السنيده، وغنديروه فوق البوطه يسخن واحد شويه، ماشي يغلى انما غير يسخن واحد شويه. صافي غنحيدوه وغادي نديرو فيه دانيت ديال الشكلاط. هنا في هاد الاثناء ملي رجعت ملي درتو يسخن، هنا غادي نزيد هاد 4 الشكلاطات، وفي نفس الوقت غادي نزيد جيلاتين ديالي ونحرك مزيان. نحط الباقه سخونه، الكريمه زعما الحليب الكريمه الحليب بديل للكريمه. نحرك مزيان تيذوب داك الشكلاط ولا جيلاتين بحال هكا، نحس بهم دابو. وغادي نحل دانيت شوكولا وغادي نخويه. واحد، هاد الثاني بحال هكا. انا غنستمر نحرك. هنا غادي من بعد ما حركت مزيان غادي نجيب لاجينواز ديالي وغادي نخويها بحال هكا. هنا نجيب المعلقه ديالتي، نحاول انني نوزعها على الاطراف كامل باش توصل ليا للجناب، تغطي ليا كاع الجناب اللي عندي باش ما تجيش معيوبه منين نحلوها نديمولوها، يجي كلشي عامر فيه لا كريم. كتجي ساهله وكتجي زوينه وبنينه بلاصه لا كريم وداكشي كامل. المهم حنا غنديرو حلوتنا دابا، غنتسناو عليها حتى تجمد هاد الطبقه، ونديرو الطبقه الثانيه ديال دانيت ديال الكراميل. ها هي من بعد ما جمدات ليا الطبقه الاولى. هنا عندي الكوك خلطته مع شويه ديال الليمون، عصير ديال الليمون غير شويه ماشي بزاف، ودخلته شويه الفران بحال غير شرب، وتجمع ليا داك الكوك. صافي هنا غادي نحاول انني نوزعو
بحال غندير واحد الطبقه بحال هكا. نحاول انني نوزع حتى في الجناب. بحال هكا نحاول انني نقادها باش الطبلصه كلشي يكون فيه بحال هكا. الجناب ما نساهمش، نحاول انني نقاد ونخلي حتى قنت. الجناب غيبانو ليا مازال نبغى ندير موليها، يعني غادي يبانو الجناب، يعني خاصهم يكونوا مقادين. نحاول انني نضغط بيدي واحد شويه بحال هكا نقاد. صافي انا ساليت بحال هكا. دابا غنحضروا الكريمه ديال دانيت ديال الكراميل. كاس الحليب مع 3 المعالق ديال السنيده، غنديرو يسخن، ندير الحليب يسخن، من بعد غادي نزيد دانيت وغادي نزيد الجيلاتين ونحرك كلشي ونطلقاو. ها هي الكريمه ديالنا حضرات من بعد ما زدت دانيت. دابا غادي نخويها، نحاول انني نوزعها فوق الكوك. ومن بعد ناخذ معلقه ونقاد، يعني ندي الكريمه للجوانب باش تشد فورمه وحده. صافي من بعد انا غندخلها للفريغو باش تجمد، ومن بعد نتلاقاو باش نديرو الكاناج ديالها والتزيين ان شاء الله. السلام عليكم. غنصايبو الكاناج من الفوق. غادي ناخذ لا كريم فريش، غادي نخويوها. هذه ديال 7 دراهم 8 دراهم. غادي نخويوها وغادي نديروها فوق البوطه سخون، نزيدو لها الشوكولات. هنا من بعد ما ذوبت الشوكولاته ديال لاكريم غادي نزيدوها هاد الوريقات ديال الجيلاتين بحال هكا، وغادي نحاول نحركو باش يذوبوا. نحط لاكريم والشوكولاته السخانين يذوب لينا. دابا غناخدو بيرلي وغادي نضيفوه. نحاول نحركو بزاف. بحال هكا وغادي نديرو نحركو مزيان حتى ينسجموا لنا العناصر كامله. تشوفوا ومن بعد غناخدو الحلوه ديالنا وغادي نخويو من فوق منها بحال هكا. ها هي صافي. نعاودو ندخلوها للفريغو باش تجمد لينا الطبقه ديالتنا، ونتلاقاو ان شاء الله باش نزينوها. ها هي الحلوه ديالتنا من بعد ما خرجناها من الفريغو. انا وجدت هنايا جوايز انيفرسير، وجدت هاد الاطار هذا غادي ندير فيه التصويره. صافي عندي هنايا كيف ما كتشوفوا التزيين على حسب الناباج باش غادي ندهن. صافي دابا غادي نبدا في التزيين ان شاء الله. هنا انا درت واحد العويد ديال السنان كيردون باش غادي نوقف لا فوتو ديالي.
هانتوما كيف ما كتشوفوا. ولداخل ديروا التصويره ديال اللي بغيتو نتوما بحال هكا. ومن بعد شنو غادي ندير؟ غادي نبدا نزين اي فاكهه كانت عندي كيف ما بغات تكون. هانتوما كيف كتشوفوا انايا درت زوقت هنايا بالشوكولا، لونتها بلون زرق فاتح ودرتها في بلاستيكه وجرتها في فرشيطه زوقت بها هنايا جوايز انيفرسير بابا. وديروا السميه ديال الشخص اللي ديال عيد ميلاد ديالو. انا عيد ميلاد ديال راجلي الله يخليه ليا، وغادي ندير السميه ديالو وغنكمل تزيين ونتلاقاو. هنا خديت هنايا واحد الشوكولا راه كيتباع عند صحاب الحلويات، شوكولا بالكري ماشي فيرميسيل، بحال الشكل ديال الحجيرات. درتو هنايا في الجناب بحال هكا. تقولي ليه بغيت 5 دراهم ولا على حسب شحال بغيتي. انا درتو في الجنيبات. هنا انا عندي الشوكولات هذا مذوب في اللوين ديال هذا الشويبي. هنايا درتو في بلاستيكه ولا بوش ولا اللي عندكم على حسب. وغادي نديرو هاد الجنب هذا بحال هكا.
هذا هو الشكل النهائي ديالها. ها نتوما كيما كتشوفوا زوقناها. هنا لا فوتو، ديروا لا فوتو ديال الشخص اللي عنده لانيفرسير. وها نتوما كي كتشوفوا، نتمنى تعجبكم وبالصحه والراحه، ونتمنى نكون خفيفه ظريفه على قلوبكم. و غنقول لكم سنه سعيده لكاع اللي عنده عيد ميلاد. الله يدخل عليه هاد العيمان ان شاء الله بالصحه وبالسلامه وبالرزق وباش بكل ما كيتمنى. وكنتمنى عيد ميلاد سعيد لراجلي بطولة العمر يا ربي. والسلام عليكم.